السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. البنات عافاكم ما تنساوش les j'aime. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الرقم ديال الواتساب، راه هو تيبان لكم في الفيديو، توصل لجميع المدن حتى خارج المغرب. حتى اللي بغات المنتوجات ديالي الطبيعيه، العسل الفيلاليه لزيادة الوزن ديال الوليدات الصغار، ديال الكبار، نساء ورجال، وزيت التسمين الموضعي، الكريم ديال التسمين، الكريم ديال التنحيف، والتبريمه الصحراويه، وال traitement ديال الشعر بالنسبة للسيدات اللي عندهم مشاكل في الشعر ديالهم، تيطيح ليهم، عندهم الفراغات، عندهم الشعر ديالهم خفيف ومتقصف، وتا الرجال اللي عندهم الصلع. donc كاين traitement اللي تيعالج هاد المشاكل. تواصلوا معنا في نفس الرقم. غنبدا لكم البنات بهاد الثلاثيات هادو. شوفوا البنات، هاد الثلاثيات تيحمقوا البنات. شوفوا اللون ديالهم والتخرام، زوينين ومفينين زوين، عندهم سدادات البنات ديال الذهب كيف تتشوفوا. هادو البنات اليوم جبت لكم واحد الموديلات طايات صغار بالنسبة للسيدات اللي تيلبسوا الطايات صغار. ها نتوما كاين هذا، هادو 220 درهم. كاين هذا الموديل هذا. المهم بالنسبة هادو صغر من standard، حيت تيكون standard هو 6 سنتيم، هادو قل من 6 سنتيم، يعني اللي عندهم ال poignet رقيق. كاين هذا الموديل هذا، وكاين البنات ثاني هذا الموديل هذا. ها نتوما تا هو عنده سدادات، حتى هذا taille صغيرة البنات. يعني هادو راه براسليات ماشي دبالج، براسليات يعني تيتحلوا تيتسدوا. ها نتوما بالنسبة للسيدات اللي عندهم طايات صغار، هادو فيه taille وحده، taille صغيرة، حتى هادو 220 درهم. كاين البنات هاد الموديل هذا ديال العظم. هذا البنات يبان لكم بحال ثلاثه، ولكن هو راه غير bracelet واحد. ها نتوما شوفوا هذا البنات، ها نتوما هذا راه ديال l'acier البنات، شي حاجة زوينة. هذا بالنسبة للثمن ديالو البنات 120 درهم، ولكن حتى هو فيه taille صغيرة البنات. ها نتوما شوفوا تيجي تيحمق البنات في اللبسه. ها نتوما البنات شوفوا، حيت انا عندي ال poignet رقيق، ها نتوما تلبس انا قل من standard. شوفوا كيف تيجي زوين. كاين ثاني البنات هذا الموديل هذا ديال ال chaumet ديال ال X. ها نتوما البنات هو فيه taille صغيرة، ها نتوما شوفوا تيجي زوين البنات، هو فيه taille صغيرة. كاين البنات هذا الموديل هذا ديال الكلاش. هذا البنات راه كاين في ال doré وكاين في هذا، دابا حاليا توفرتها في l'argenté. ها نتوما ودابا البنات غندوزو الموديلات ديال الحلقات ديال l'acier. هادو البنات 80 درهم، ومن بعد غنخلي لكم الموديلات ديال les colliers ديال المجدول. كيف باش تعرفوا يعني الموسم ديال العراسات، وبزاف البنات تيبغيو هادشي بلدي. بالنسبة لل collier ديال المجدوله البنات راه 130 درهم، 130 درهم. donc هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، ما بغيتش نخليكم فيديو طويل، غنخليكم مع هاد الموديلات ونخليكم مع التصاور ديال المنتوجات ديالي الطبيعية. اللي بغات شي حاجة تدخل عندي الواتساب، وحتى اللي بغات موديلات اخرين من غير هادو اللي كاين في la vidéo تدخل عندي الواتساب. راه كل مرة تنحطوا شي حاجة جديدة، mais كاين الموديلات اللي déjà حنا حطيناهم بحال الدبالج، بحال السراتل، بحال الخواتم، خواتم mariage، les colliers ديال يعني اطقم ديال 4 ديال القطاع ولا 5 القطاع. المهم راه كاين بزاف ديال الشكيلات. donc ما تنساوناش من les j'aime. شكرا لكم، نخليكم في امان الله.